السعر الجديد مهزلة أسعار جديدة في مصر يعني، والتوكيلات السعر الرسمي في التوكيل العربيات اللي احنا هنشوفها دلوقتي مع بعض حاجة خزعبلية كده، احنا مش عارفين جاية منين أو ازاي. زيادة من 35 ل65 ألف رسمي في التوكيل، ادفع بقى مقدم، وفي كتوكيل غبور يقولك ادفع المبلغ كامل وخد العربية. لو عاوز يجيب عربية يشتغل عليها مش هيلاقي حاجة يشتغل عليها، أحسن يجيب مستعمل يعني أفضل له، ما يجيبش حاجة خالص يعني، يبطل سواقة توكوسا وما ركبش توكوسا عشان ما فيش ركب توكوسا، وأول ما ركب توكوسا. خش معانا بقى بالإنترا اتش دي. السعر القديم 510، السعر الجديد 545 ألف. دي أول فئة، أول فئة متفكرش كتير. زادة 35 ألف. أكسنت الار بي القديم 410، الجديد 440، زادة 30 ألف. البيون المكنسة محدش كان بيعبرها، كانت ب685، دلوقتي ب735، زيادة 50 ألف جنيه، يلا ما حد حوش. الهافال اتش 6 كانت ب825، اللي هي الموتور ياباني والبادي والحاجات صيني، تمام. بقت 860، زائد 35 ألف. خش بقى على التوسان الجميلة، والفتيس بتاعها بيسخن في البتاع وما بيكملش عمره افتراضي قليل، ومبيحبش الحرارة وحوارات كتير. كانت ب915، دلوقتي ب980، زادت 65 ألف جنيه، حلو أوي يعني. ده في التوكيل، لسه بقى نشوف الأوفر برايس على الحاجات دي كلها، هيبقى 100 ألف جنيه كمان، هيخش لك بقى في مليون وكسر التوسان، والهافل هتخش لها في 900 ولا 950. كل حاجة تزيد بقى 100 ألف، والناس بقى ايه تروق وتشغل دماغها كده حلوة أوي. وبلاش عربيات، احنا نقفل عربيات، وهتبقى أكبر فترة في مصر ومفيش فيها مبيعات عربيات أصلا هتحصل. هيبقى نسبة قليلة جدا، مش كل اللي هيجيب، حتى البيو هيجيبها ب410. انت بتعمل ايه؟ ده الصيني محدش كان بيعبره، كله كان بيجيب قطع وقت ومشي حالك وارمي. مش هنرمي، مش